بسم الله الرحمن الرحيم. يعطيكم العافية. سابع، المرة الماضية أنهينا شرح درس الطيور، واليوم أنا وياكم ننتقل مع بعض على حل المعجم والدلالة والفهم والاستيعاب. كلنا مع بعض ننتقل على صفحة 20 عشان نحل أسئلة المعجم والدلالة. سؤال رقم 2 مطلوب مني أفرق في المعنى بين الكلمات التي تحتها خط فيما يأتي. ألف، تأكل بعض الطيور الحبوب. الكلمة المخطوط تحتها هي الحبوب، ومعناها ما يكون في السنبلة. لا تتناول الحبوب المسكنة من غير استشارة الطبيب. الكلمة المخطوط تحتها هي كلمة الحبوب، وتعني هنا أقراص صغيرة من الأدوية. ب، تحتاج الكواسر إلى مخالب تمكنها من الإمساك بفرائسها. الكلمة المخطوط تحتها هنا هي الإمساك، وتعني القبض عليها. يعاني المريض الإمساك. الكلمة المخطوط تحتها هنا هي الإمساك، وتعني تجمد في الأمعاء أو صعوبة تصريف الفضلات من الجسم. ج، يحفظ الطائر ريشه من الحشرات والأوساخ بتنظيفه عدة مرات في اليوم. الكلمة المخطوط تحتها هنا يحفظ، وتعني يحمي. يحفظ وسام القصيدة. الكلمة المخطوط تحتها هنا يحفظ، وتعني يضبط ويعي. نلاحظ أن الكلمات المخطوط تحتها هي تتشابه في اللفظ ولكن تختلف في المعنى، وهذا ما يسمى في اللغة العربية الجناس، وهو لون من ألوان البديعية في اللغة العربية. ننتقل إلى السؤال الثالث. صل بخط بين الكلمة وضدها. كما هو معروف عندنا أيضا في اللغة العربية الكلمة وضدها الطباق، كلمتان عكس بعضهما البعض. إذا الكلمات الموجودة في تدريب أو سؤال رقم 3 هي طباق. تطفو ضدها ترسب. دافئة ضدها باردة. عناية ضدها إهمال. أجمل ضدها أقبح. تدريب رقم 4. ما مفرد الجموع الآتية؟ في هذا التدريب جموع وارد بدرسنا مطلوب منا نعمل مفردها. مناقير مفردها منقار. طيور طير. فرائس فريسة. رحلات رحلة. تدريب رقم 5. مطلوب منا يا سابع أن نرجع إلى أحد المعاجم ونتعرف مع بعض معنى كلمة غرائز. غرائز تعني الطبيعة أو الفطرة، ومفردها غريب. هيك بنكون أنهينا حل المعجم والدلالة. ننتقل مع بعض على حل الفهم والاستيعاب صفحة 22. الفهم والاستيعاب صفحة 22. السؤال الأول: اذكر مظاهر الاختلاف بين الطيور كما ورد في الفقرة الأولى. لما شرحنا يا سابع الدرس ذكرنا مع بعض إيش تختلف الطيور عن بعضها البعض. تختلف أول إشي عددنا بالأشكال، هاي 1. 2 الحجون. 3
القدرات 4 أطوال الأعمار 5 طريقة العيش. هاي يا سابع مظاهر الاختلاف بين الطيور. سؤال رقم 2 بالفهم والتحليل: كيف يساعد الجناح الطائرة على الارتفاع والتحليق؟ أثناء شرحنا للدرس حكينا أن الله سبحانه وتعالى وهب الطائر جناح مقوس ليمر الهواء من فوقه ومن تحته، مما يساعده على الارتفاع والتحليق. نكتب الإجابة مع بعض. سؤال رقم 2: شكله المقوس حيث يمر الهواء على سطحه العلوي بسرعة تفوق مروره أسفله، وأيضا يا سابع بامتاز بخفة الهيكل العظمي المجوف للطائر. خفة الهيكل العظمي المجوف للطائر. سؤال رقم 3 عبارة عن 4 فروع مطلوب منا نجاوب بنعم أو لا. ألف: السيقان الطويلة تناسب الطيور التي تتخذ الأشجار مكانا لها. الإجابة هنا خطأ، هي السيقان القصيرة. ب: شكل منقار الطائر وحجمه يدلان على نوعية طعامه. نعم صحيح. ج: طائر البجع يخزن طعامه في كيس لحمي أسفل منقاره. نعم صحيح، يخزن فيها السمكة التي يصطادها. د: ترتب الطيور ريشها عن طريق الاستحمام بالماء. لا، عن طريق باستخدام منقارها يا سابع، فالإجابة خطأ. السؤال الرابع: لما تهاجر الطيور كما جاء في النص؟ تهاجر الطيور بحثا عن الدفء والطعام. سؤال 5: اكتب صفات الكواسر. الكواسر يا سابع زي ما تعرفنا اللي هن الصقور والنسور. أول إشي سقطات أو تتغذى على اللحوم. 2 مخالبها قوية وحادة. 3 مناقيرها أيضا قوية وحادة ومعقوفة للأسفل. السؤال السادس معطيني تعبيرين 2 مطلوب مني أعطي رأيي فيهم أيات الأجمل ولماذا. التعبير الأول: سبحان الله الذي خلق فأبدع خلقه. والتعبير الثاني: يتجلى إبداع الخلق في الطيور. أنا يا سابع اخترت التعبير رقم 1 اللي هو سبحان الله الذي خلق فأبدع خلقه. أول إشي لاحتوائه على معاني جميلة. ثاني إشي قول سبحان الله فيه نوع من العبادة. نكتب الإجابة مع بعض. ألف: هو الأجمل. لماذا؟ لأنه يحتوي على معان جميلة. وقول سبحان الله في نوع من العبادة. السؤال السابع: فسر ما يلي. تحلق النسور والصقور على ارتفاعات عالية.
أما الطيور الصغيرة فتحلق على ارتفاعات أقل. لماذا؟ لأن أجنحتها أكبر من أجنحة الطيور الصغيرة، لأن أجنحتها أكبر من أجنحة الطيور الصغيرة. وبهيك يا سابع بنكون أنهينا حل أسئلة الفهم والاستيعاب صفحة 22. يعطيكم